Bonjour à tous. اليوم باش نصلحوا مع بعضنا ان شاء الله دفوار الباك تاع البروغراماسيون تاع 2015. دونك اول حاجه تمشي تعملها تمشي لسي دو بوين، تجي لهنا تعمل نوفو دوسيي، ولا بارفوا تلقاه لي بروف اللي يسعسوا عليك عملوه باك 2020. تمشي في وسطه تعمل دوسي بنمرو الباك نتاعك اللي عديت بيه التيك اللي هو متكون من 6 شيفر. هذايا الدوسي نتاعك. دونك اي حاجه باش تخدمها باش تسجلها لهنا. باهي، شحال اللوجيسيال اللي باش تخدم بيه ماي باسكال ولا باسكال اكزو ولا انسي دو سويت. دونك هذايا الدوفوار نتاعنا. عندنا سويت اليو زيرو نتاعها يبدا باكس، اليو دو ان نتاعها هو يو دو ان موان زا، معناها التيرم اللي ورايا ديف دو اذا كان التيرم اللي ورايا بير. سينون 3 فوا يو دو ان موان زا بلس 1، معناها كان التيرم امبير شنو اللي نخدم بهذايا. باهي، قال لك cette suite elle converge toujours vers la valeur 1. donc quel que soit le u de 0 اللي باش تبدا منها ديما باش تعطي 1. الترافاي دوموندي سهل على الاخر. نعمل remplissage نتاع fichier départ.date par p entier compris entre 2 et 1000. راهو كي نقولوا p entier معناها التايم تاع الفيشي سي بي اللي هو محصور ما بين 32 ولي زونتيي اللي موجودين في وسط الفيشي نتاعنا محصورين ما بين 2 و 1000. دونك ما تتمهمش. لي زونتيي اللي باش نعبيهم يريبريزونتيو لي ديفيرون فالور نتاع u 0. معناها كل مره باش ناخذ اونتي من الفيشي هذا ونكونسيدريه اللي هو u0 ونحسب بيه سويت نتاعي. دونك عندي ديبار بوان دات هذا باش نحلو نجينيري بيه فيشي اسمه سويت بوان دات فيه دو تيرم، فيه ديبار و ام بي. الديبار هو اليو دو زيرو معناها لونتي اللي قريناه من الفيشي هذا، والام بي هو النومبر دو تيرم كالكولي وقت اللي سويت خلطت للان. من بعد في الاخر باش نافيشي من الفيشي سويت les valeurs des termes départ correspondant au nombre de termes MB minimal. معناها نشوف تيرم U 0 أقل سويت وصلتني لشنو بالضبط، معناها أقل نومبر دو تيرم باش خلطت للأن قداش قعدت. باغ اكزومبل نقولوا مثلا U de 5 باش يخلط بعد 5 تيرم، ونشوف أي واحد عنده 5 تيرم نافيشيه. باهي، دونك باش نبداو في الخدمة نتاعنا. بروغرام باك 2015. ديما دو بريفيرونس من الاول اول ما تكتب اي حاجه امشي سجل، امشي لسي دو بوين الدوسي نتاعي نسجل بار اكزومبل باك 2015. نبدا اموري واضحه. دونك باش نحط البيبليوتيك نتاعي وين سيرتي. عندي دي تيب باش نخدم عليهم. التيب الاولاني بار اكزومبل نسميه سويت، هو ريكورد ان انريجسترمون فيه ديبار و ام بي اللي هما دو زونتيي انتجر، ونعمل اند نتاعي. من بعد نمشي نعمل الفيش نتاعي. الفيش الاولاني اللي هو فايل اوف انتجر، والثاني الفيش الثاني اللي هو فايل اوف سويت. دونك هكايا ديكلارينا للفيشي نتاعنا. في الفارش عندي اف 1 اللي هو الفيشي الاولاني فيش 1، وعندي اف 2 اللي هو الفيشي الثاني دونك سي فيش 2. منه هو عندي بي اونتيي اللي هو انتجر. نمشي نبدا نخدم في الخدمه نتاعي. دونك شنو باش نعمل بروسيدور كرياسيون. نجم نعمل لي كرياسيون زوج مع بعضهم، مثلا اف 1 فيش 1 كيف بالفار. ديما الفيشيي بالفار كيلكو سوا حتى في فونكسيون الفيشيي نتاعك بالفار. دونك begin وend نتاعي، وباش نجي لهنا باش نعمل الساين نتاع الفيشيي نتاعي F1 في الشومان نتاعي. نمشي لهنا للدوسي نتاعي، هز الشومان كوبي كولي ولا تحب تابيه، ونحط الأولاني اسمه départ point date، فهمتني، ونعمل ريرايت تاع الفيشيي F1 والفيشيي نتاعي F2 اسمه suite point date، ونعمل ريرايت لهنا. ونقولك ونعاود نقولك اللي الفيشيي ما تسكروش مادام بالريرايت تحل ديجا الفيشيي مصنوع ما تسكروش. دونك تمشي نعمل بروسيدور سيزين نتاعي var p integer. عندي نعمل ريبيتي، نقولو donner p par exemple ولا donner l'entier
بي ولا دوني لو تاي دو فيشي ريدالين بي انتل البي نتاعك ان ونرجع نشوف حط لي في الورقة نتاعي ما بين 2 و 30 دونك اونتر 2 و 30 ونعمل هنا انت هوب تبدلت بالعربي نعمل هنا الاند نتاعي هكا امورنا واضحة في السيزير نمشي نعمل بروسيدور رومبلير نتاع الفيشي F1 نعطيها var F1 فيش نعطيها var باش نعطيها p انتجر اللي هو التاي تاع الفيشي كان عندك ديكلاراسيون باش ديكلاريها باش ديكلاري كونتور انا باش ديكلاري اكس نونتي باش نقراها شاك فوا باش نصبو في الفيشي باقيين دونك من غير ما نحل الفيشي باش نعمل فور اي من 1 تو بي دو ديريكتومون باش نعمل باقيين خاطر عندي بلوزيور انستركسيون باش نكتبهم اللي هما دو بلوك تاع ريبيتي وبلوك تاع نكتب في الفيشي اول حاجه باش نقولو رايت الين ولا رايت donner en entier compris entre 2 et 1000 ونجي لهنا نعمل ريد الين البي نتاعي الاكس نتاعي انتل لهنا في الانتل ما تعملش ان علاش خاطر الانترفال ان كيما هذا يمشي ما بين الانترفال ما يفوتش 255 دونك لهنا باش نولي نقول له عندي حاجتين الحاجه الاولانيه يلزم الاكس نتاعي سوبيريور او ايكال 2 يلزم الاكس نتاعي انفيريور او ايكال 1000 دونك اذا كان تعدى وقتها نمشي نعمل رايت مش رايت الين رايت في الفيشي الاولاني نتاعنا باش نكتب الاكس نتاعي and صافي دونك دو بريفيرونس معناها انا نحبذ انه في كل موديول نعمل كلوز نتاعي سكر الموديول سكر الفيشي نتاعي باش تبدا اموري كلها واضحه هذايا توا الرومبليساج دونك الرومبليساج نتاع في الفيشي الثاني F2 نعطيلو var F2 اللي باش يتعبى اللي هو فيش 2 و var F1 اللي باش ياخذ منه اللي هو فيش 1 والبي اللي هو ان اونتي دونك خلي بارتي دي فاريابل نتاعي نعمل باقي اول حاجه نعمل ريزيت الفيشي الاولاني نحلو وانا نعرف تايو دونك الباركور باش يكون من ايميل 1 حتكش للبي نتاعي دو لهنا نعمل باقيين اند لهنا باش نسكر لي فيشي الزوز اف 2 دونك تعمل كنترول دي اذا كان تحب تعمل دوبليكي معناها كيما ترى توا شنو نعمل شاك فوا قدامها ونعمل لها كوبي كولي معناها نجي لهنا نعمل كنترول دي يتعاود لي الحاجه اللي انا قدامها باهي لهنا شنو نعمل ريد من الفيشي اكس اللي هو سيت ان اونتيي فهمتني ولا ديريكتومون كان تحب تحط في الانجسترمون سويت نقول له اس بوان ديبار راني باش نقرا اس بوان ديبار و اس بوان نومبر هو باش نمشي نعمل فونكسيون مثلا كونتي باش نسميه كونتي هذايا نعطيه اس بوان ديبار تحسب لي بعد قداش من تيرم خلطت السويت نتاعي الان كملت عبيت لونجسترمون اس نمشي لهنا نعمل رايت في الفيشي الثاني الاس هذاك امورنا هكا تبدا واضحه تجي لهنا ديكلاري الاي نتاعك انتجر والاس نتاعك سويت اللي هو تابع لونجسترمون دونك الفونكسيون هذايا ما تجيش تحت الموديول تجي فوق نجي لهنا نعمل كونتي باش نعطيها ان نومبر بو نامبورت اكس ولا ان ولا المهم نومرو شوف الاسامي ما عنديش فيها مشكله راه لهنا نحط شنو نحب المهم التيب نتاعها ان اونتيي ماهوش اسمها اكس وترجع لي ان اونتيي دونك لهنا باش نجي نعمل ان كونتور باغ اكزومبل var mb integer begin ونبدا الام هذاك انيسيالمون زيرو نعمل ريبيت خاطر ما نعرفهاش بعد قداش من انستركسيون باش دخلت لل1 نقول له اذا كان ليكس نتاعي div 2 سي مود 2 pair égale 0 then ليكس reçoit ليكس قال لي هو سي div 2 نورمالمون x reçoit اللي وراه معناها العدد الجديد باش ياخذ العدد اللي وراه div 2 دونك x reçoit x div 2 من غير ما نعمل بوان فيرغول
من غير ما نعمل بوان فيرغول نرجع لهنا نعمل else. في الelse نقول له ملالي x reçoit 3 fois x moins 1 plus 1. وفي كلتا الحالات تخلي يحسب في البير ولا في الامبير باش يقدم في النومبر ام بي رسوا ام بي بلس 1. وقتاش تيقف السويت نتاعي انتل ليكس نتاعي ايكال 1. دونك ما تنساش اسم الفونكسيون ياخو الام بي هذاك ونعمل 1. دونك هذه هي الخدمه نتاعنا. قعد لنا كان بروسيدور افيشاج. في الافيشاج باش نعمل var f2 فيش 2 وباش نعطيها ب انتجر اللي هما بويسك لي دو فيشي دو ميم. دونك باش نخلي بارتي نتاع الفار باش نعمل بيجين واند ونجي لهنا باش نبدا نخدم. اول حاجه نحل الفيشي نتاعي ثاني فهمتني. تنجم تخدم الخدمه لهنا نتاع انك تحسب المين ولا تمشي تعمل فونكسيون. باهي كاين باش تعمل فونكسيون بار اكزومبل كاين باش نعملو فونكسيون نعمل فونكسيون نسميها مين نعطيها var f2 فيش 2 باش نعطيها بي انتجر وترجع لي ان اونتي var m اي وعندنا نورمالمون اس سويت اللي باش نقراو بها. دونك لهنا باش نبدا نجي نقول لمين نحل الفيشي نتاعي نعمل ريزيت الفيشي الثاني ونجي نقول نقرا من الفيشي اس معناها قرينا اول واحد موجود في الفيشي بويسك الريزيت elle remet le pointeur à 0. وشنو نعمل نجي اوتوماتيكمون لهنا نسوبوزيه اللي هو المين دونك s.mb معناها سوبوزيت اللي الاولاني النومبر الاولاني هو اصغر واحد. من بعد نكمل الفور نتاعي دونك من 2 حتى لل بي دو نجي لهنا شنو باش نعمل اشاك فوا نعمل بيجين واند خاطر عندي اكثر من بلوك اشاك فوا نقعد نقرا دونك بويسك حليت الفيشي وقريت الاولاني اوتوماتيكمون البوينتور هبط للثاني دونك توا كي باش نبدا نقرا باش يقرا لي الثاني. دونك ابارتير من الفيشي دو نعاود نقرا اس اخرى ونجي نقول له if s.mb اصغر من الام then لقيت ان نوفو مينيموم دونك رسوا s.mb. كملش الخدمه نتاعي على روحي نعمل اند نتاع بوكل بور ونجي لهنا نقول له مين رسوا ام. دونك مادام عملت المينيموم هذيا نورمالمون كي نكمل باش نسكر فيها الفيشي يعني. كاين غلطت وسكرت الفيشي لهنا بار اكزومبل خدمت هكا تحب ديما تحل وتسكر راهو يلزمك تعيط لها قبل الريزيت. علاش خاطر اذا كان حلت هوني وكملت سكرت الفيشي على روحها دونك اوتوماتيكمون لهنا كي باش تعاود تحل باش تعاود تعيط لها تحت باش يسكر لك الفيشي. دونك دو بريفيرونس نعيط لها فوق صب مين لهنا اف 2 و بي وميم حتى في وسط البوكل معناها حتى كان ما عملتش كلوز لهنا دو بريفيرونس تعيط لها هوني. علاش خاطر في وسط البوكل تراسيلك سينو تخدم بالبوانتاج عليه خاطر انت تقرا الاولاني ومن بعد تمشي تبعت الفونكسيون مين تلوج عليه تلقى روحك عندك اشكال اللي هو الفونكسيون مين خلات لك البوينتور في اخر الفيشي. دونك اوتوماتيكمون لهنا تا باش نعمل بوكل فور اي من 1 تو بي 2 لهنا سي بون امورنا واضحه ديكلاراسيون تاعنا مليكله. نعمل بيجين اشاك فوا نقول له اف سامح اول حاجه ساعه نعمل ريد من الفيشي الثاني نتاعي اس ونقول له if s.mb égale للام اللي هي اون ديري المينيموم تاعي then باش نعمل افيشاج رايت الين كيما نقولوا par exemple s.départ ولا نقولوا u de 0 égale s.départ converge vers la valeur 1 après s.mb ولا كيف تكتب m c'est كيف دونك تكون خدمتك هكا مزيانة كملت على روحك.
تعمل اند متاع البيجين هذيك وتعمل كلوز للفيشي الثاني، فهمتي، تعمل ديكلاراسيون تاعك اي و ام انتجر و اس سويت. دونك سكرنا لهنا خدمتنا، نمشي البروغرام برينسيبال بيجين نعيط سيزير بي création F1 F2 remplir F1 F1 راهو l'ordre assez important remplir F2 نعطيها F2 و F1 اللي باش تعبي منه و P ومن بعد الاخراني لافيشاج نعطيها F2 و P. لي فونكسيون منعيطلهمش خاطر عيطلهم جوست هذا نتاعي جوست لي موديول نتاعي. دونك ديما تتفقد خدمتك، ديما تسجل، ديما كونترول اس تسجل، فهمتني باش تفقدو خدمتنا. دونك نعمل كومبيلي لهنا جو ميكسكوز اف دونك باش نقراو من الاف 1 ونكتبو في الاف 2 سي بون امورنا واضحة. نعملو ان بتي تيست. دونك لهنا اوتوماتيكمون كان نعطي فالور اكبر من 30 ولا اصغر من 2 باش تعاود، دونك باش نعطي 5 فالور. دونك لهنا كيف كيف كان اصغر من 2 ولا اكبر من 100 باش تعاود، باش نعطي 15 باش نعطي 5 باش نعطي 12 5 اخرى و 18 بريفيو. لهنا 5 هي اصغر واحدة، دونك باش يرجع لي u de 0 égale à 5 converge après 5 terres. Donc merci bien و اعملوا abonner للشانل نتاعنا ان شاء الله بنجاح.